عاوز يقرب من المسافه. لا يا حاج، لما نسافر اروح هناك عن نفسي. والله التكاتك كمان ولا ايه بالظبط؟ الحشر ازاي؟ هو عطل الطريق ومشى هو وسلك، والناس اللي طلع هنا. خلي بالك التكاتك دي عامله ازاي. التكاتك عرفوا في العد. شوف تحتيه، بص شوف هيجي مصدر نفسه. يا ربي. استعذ بالله من الشيطان. بس عدي الحته بتاعت الموقف ده هتلاقي سلك. هي اللي هو الشر ده بس.